غدوه نحط لكم ال concours تاع l'iPhone اللي شريتو هذيك النهار. خلاص راني prête et après-demain ولا demain après-demain، المهم وقت ما وجدت la vidéo نحط لكم les étapes وكيفاش تقدروا تبارتيسيبيو باش تربحوا الدعم المالي اللي حنمدوه باش تبداو l'entreprise ديالكم. Voilà، ان شاء الله تعجبكم هذه المبادره. Sinon هذا ما كان. واحد دوكا عندي حنفيلمي la vidéo تاني تاع les deux chèques تاع اللي حنحطوهم، حنفيلميها دوكا. Après بس عندي shooting تاع la nouvelle collection، j'ai hâte نحطوها لكم في ال site، tout ça. والعشيه في باز تقرعيج، عشية في الله يشوف وفرغ لكم كاع قلبي، كاع الفايس اللي عليهم المشاكل هذه كلش كلش، ونفهمكم على en exclusivité على الدعم المالي اللي حنمدوه les deux femmes باش يبداو l'entreprise ديالهم. واش راهم، j'ai hâte، والله j'ai hâte. هيا مالا à toutes، نحبكم بزاف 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 بزاف، اكثر اكثر ما تحبوني نتوما.